عاين عاين بنطي نحب بلبل وبنورث التالي ومن جيلت بعقيل نرث محطتها عطيه وهلي تشوف من الحيين بنشرب لبنها ونتفاخر بسيرتها وناكل لحمها ونطعم الجار والمسكين ونكرم عزيزين القدر من كرامتها من اول تروح اعمار من دونها والحين تروح عزيزات الملايين فدوتها اللي ما يحب بلبل حظه ردي تبيها ولا خله.